يا من حملت لدائد الدنيا هلم تعال عندي خذ حديثا وافيا إن كنت تبغي أن تكون مقربا ويكون قدرك عند صاحبك عاليا فعليك بالخلق الكريم فكم فقير صار بالخلق غنيا ساميا يا من حملت لدائد الدنيا هلم تعال عندي خذ حديثا وافيا إن كنت تبغي أن تكون مقربا ويكون قدرا